بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق اليسيرة تعليقات على سورة الواقعة. مجالس القرآن مجالس مرحومة فيها الخير والبركة والسكينة، تغشاها الرحمة وتحفها الملائكة، وأسأل الله أن يكتب لنا ولكم في هذا المجلس أوفر الحظ والنصيب من هذه الرحمات والبركات. أولا بالنسبة لسورة الواقعة فضلها، ورد في فضلها أن عثمان رضي الله عنه زار ابن مسعود وهو مريض، فقال له: ماذا تشتكي؟ قال: أشتكي ذنوبي. قال: ماذا تشتهي؟ قال: أشتهي رحمة الله. قال: طيب ندعو لك الطبيب. قال: الطبيب أمرضني. قال: نعطيك عطاء، لأن طلب هو مريض رضي الله عنه من عثمان عطاء. قال: لا حاجة لي فيه. قال: طيب للبنات من بعدك، لبناتك من بعدك. قال: تركت لهم سورة الواقعة، فإن من قرأها في ليلة لم تصبه فاقة. هذا الحديث ضعيف، علشان يبدأ الإنسان يعرف بالنسبة لسنده ضعيف، لكن في حالة إن صح الحديث فيه السورة ذي فيها 4 آيات تقوي اليقين. السورة ذي فيها 4 آيات تقوي اليقين. إن شاء الله في وقتها لما نصل إليها نعرج عليها. إذا وقعت الواقعة، إذا قامت القيامة، ليس لوقعتها كاذبة، يعني إذا قامت القيامة الكل يصدق، اللي يشك، اللي كان يقول ما في بعث، اللي يقول حياتنا الدنيا نموت ونحيا، المنكرين، المصدق حتى يزداد يقين على يقينه. ليس لوقعتها إذا قامت أي أحد يكذب بها، لأنها تصبح حقيقة خافضة رافعة، خافضة لأهل الكفر والعصيان، ورافعة لأهل الإيمان والعمل الصالح. والله يا جماعة إني شاهدت رؤى منامية وهي تفسر. العجيب أنك لما تسمعها في ناس يشاهدون في الرؤيا من يوصيه بالإكثار من العمل الصالح علشان ترتفع درجته في الجنة. ترى الصحابة رضي الله عنهم هم يصلون وحنا نصلي، ويتصدقون وحنا نتصدق، ويعملون وحنا نعمل، لكن إيش الفرق بيننا وبينهم؟ إحنا نصلي وقلوبنا مليانة بالدنيا، وهم يصلون وهم مشغولين بالآخرة. نعطيك عطاء، قال: لا حاجة لي فيه. شوف الآن إذا قلت في عطاء، شوف كيف الناس تحصل طريق. لكن الصحابة الآخرة في قلوبهم والدنيا في أيديهم. إحنا عكسناها، الدنيا في قلوبنا والآخرة آخر حل. خافضة القيامة لأهل الكفر والعصيان، ورافعة لأهل الإيمان والعمل الصالح. بعدها قال: إذا رجت الأرض. متى القيامة هذه؟ إذا رجت الأرض رجا، ما هو مكان ولا بلدة ولا مدينة، ترج الأرض كلها، تندك الجبال اللي فوقها والبنيان والأشجار والأحجار إلى أن تصبح أرض مستوية. وبست الجبال بسا، فسرت بعدها
البس هنا فكانت هباء منبثا. الجبال لها 5 مراحل بس ما في مجال ذكرها عشان يعني نعرج على الصورة. الآن قامت القيامة وكنتم أزواجا ثلاثة، ننقسم يوم القيامة بحسب أعمالنا إلى 3 أقسام، وما يظلم ربك أحد. شوف ايش قال الله: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. أنت إذا قدمت تكون من المقربين، أنت مجتهد من أصحاب اليمين، معرض من أصحاب الشمال، وما يظلم ربك أحد. وكيفك اعمل ما شئت، ودك ترفع نفسك، ودك توطيها، تبغى تكون في أعلى عليين، تبغى تكون في أسفل سافلين، الخيار لك. الله جعل لك اختيار وأنت اللي تختار المكان. فالآن ننقسم حسب الأعمال 3 أقسام: أصحاب الميمنة اليمين، أصحاب المشأمة أصحاب الشمال، السابقون. طيب من هم السابقين؟ السابقون هم الذين جابوا الواجبات والمستحبات وتركوا فضول المباحات. ما في كثرة نوم، كثرة أكل، طلعات، جلسات، فين ناكل، فين نسمر، فين نتعشى، ما في. مجتهد. وبعدين تركوا المحرمات، تركوا المكروهات. هذا للسابقين. وأصحاب اليمين جابوا الواجبات تركوا المحرمات، بس ما في اجتهاد. أنت ما تجتهد كيفك، من الدرجة الثانية. أصحاب الشمال الكفار، الله يعافينا يا إخوان. طبعا لو المجال يسمح لذكرت لكم أصحاب الشمال. أصحاب الشمال في حالة المهلة يوم الكبر والعناد والغطرسة والكفر والمعاندة والمكابرة. حتى فرعون قال: أنا ربكم الأعلى، وقتل الأبناء واستحيا النساء. لما نزل به الموت راح الكبر، راح العناد، راحت الغطرسة. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت. والله يا جماعة لما تسمع المشهد هذا تشوف كيف أحوالهم يوم ينزل بهم العذاب، يوم ينزل بهم الموت. كيف تكون أحوال أصحاب الشمال ذولا، كيف تكون أحوالهم بعد الموت. والله لو تسمع المشهد هذا، أنا ذكرته في تقريبا المشهد هذا ترى أخذ نص ساعة. كيف نزل بهم العذاب، وكيف نزل بهم الموت، وكيف حالهم بعد الموت. والله يجيرنا، الله يجيرنا. لأن ترى اللعب هذا في الدنيا هنا تلعب وكذا، لكن والله إذا نزل بهم العذاب يروح الكبر، وتروح الغطرسة، وتروح العنجهية والمكابرة هذه والمديدات، تروح كلها. وفرعون في كان يقول أنا ربكم الأعلى. لما نزل به الموت قال آمنت أنه لا، خضع وخشع وتواضع، لكن بعد فوات الأوان. نرجع نقول لقطة بسيطة بس في السابقين. أولئك قالوا ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. هذا لأصحاب اليمين، الله يجعلنا منهم. السابقين الله يجعلنا منهم. جالسين على أسرة من ذهب منسوجة، سرر موضونة منسوجة من الذهب، جالسين عليها متقابلين. ليش قال متقابلين؟ لأنهم متحابين متوادين متآلفين.
ما في زي هذا في الدنيا. قال فيعرض هذا، هم متشاحنين، ويعرض هذا السلام عليكم، من يوم يشوفه منك مقبل عليه أعطاه إيش؟ أعطاه ظهره، ما يبغى يصلح إنه ما يشوفه. فيعرض هذا ويعرض هذا. والله إن في إمام من الأئمة لما هو الآن لما أقيمت الصلاة واستقبل الناس يسوي الصف وعدوه قدامه كذا وهو يقول استووا، قال لما أنت خبيث كذا، نطق الله اللي في جوفه، طلع على لسانه من غير إيش؟ من غير ما يشعر كذا، طلعت على لسانه أنت خبيث. والإمام الآخر لما استقبل الناس وقدامها خصمه قال فال الله ولا فالك. كيف أهل الجنة؟ إخوانا على سرر متقابلين متحابين متوادين متآلفين. ليش؟ لأن الله نزع ما في صدورهم من الغل. ننتقل المشهد الثاني. هذا أيها الكرام بالنسبة لأصحاب السابقين تروهم في نعيم لا يعلمها إلا الله. وفي مشهدهم في الاحتضار، شوف في آخر السورة، أول السورة ذكر استقرارهم مكانهم، قرارهم واستقرارهم. أول السورة أصحاب السابقين على سرور متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون، هذا قرارهم مكانهم في الجنة. ومشهدهم في الاحتضار فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم، جنة نعيم، الله يجعلنا منهم. روح راحة باختصار، روح معناها راحة. وريحان ما هو الطيب هذا الريحان، لا، ريحان هذا فرح وسرور، لأنه يبشر بالجنة. الآن أصبح مرتاح ومسرور، لما شاف مكانه أصبح مرتاح، روح راحة، انتهت حياة العناء والدنيا السجن، يبشر بالجنة ويشوف المكان ويشوف الدور والأنهار، يصبح في راحة وفي فرح وسرور وجنة نعيم، نعيم قلب ونعيم بدن. شفتوا كيف؟ هذا لمن؟ أصحاب السابقين. الدرجة الثانية أصحاب اليمين في سدر، قال في سدر مخضود، أقل من الأول، وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب، كلهم يدخلون الجنة لكنهم متفاوتين في الدرجات. والله سبحانه وتعالى لما ذكر من أسلم قبل الفتح ومن قال وكلا وعد الله الحسنى، كلهم بيدخلوا الجنة لكنهم إيش؟ متفاوتين في الدرجات. طبعا أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، الله أكبر كبيرا. تفسيرها تفسيرين، أصحاب اليمين سلام. التفسير الأول سلام لك من أصحاب اليمين، الملائكة تسلم عليه وتقول أنت سلمت من العذاب، باختصار يعني، ترى بس أنا أقربها لكم المعنى. أنت تبشر بالجنة وتقول له أنت سلام لك من أصحاب اليمين، أي سلمت من عذاب الله. التفسير الثاني سلام لك من أصحاب اليمين، أهل اليمين كلهم يسلمون عليك لأن روحك بتلتحق بهم، فسلام لك من أصحاب اليمين، هذا درجة. وأما إن كان من المكذبين الضالين، الله يعافينا يا إخوان، عندهم عقوبتين في الاحتضار. فنزل من حميم، ضيافة. عذاب في القبر، هذه الأولى. نزل من حميم، عذاب في القبر، باختصار ضيافة في القبر، يفرش له فراش من النار. طبعا يا جماعة بيت الظلمة والضيق عليه القبر ومظلم، ويقول أين المفر، وما يقدر يتحرك، ما يقدر يتحرك في القبر، عذاب الله يجيرنا منه. والبشارة الثانية بشارة بالنار،
يقول له فنزل من حميم، ويوم القيامة تصلية جحيم تدخل النار. وشوفوا بعض الناس يا أخوان في القبر آلاف السنين. هذه السورة تكلمنا عن الكلام هذا. ننتقل المشهد الثاني اللي يقوي اليقين. أفرأيتم ما تمنون. والآية الثانية أفرأيتم ما تحرثون، أفرأيتم الماء الذي تشربون، أفرأيتم النار التي تورون. يقول الله لنا باختصار نحن خلقناكم فلولا تصدقون. من اللي خلقك؟ الله. الله اللي خلقنا. يقول مني أفرأيتم الماء، هذا الماء اللي يخرج من المرأة والرجال أنتم تخلقونه من الدم ولا الله اللي يخلقه؟ من الخالق؟ نحن خلقناكم فلولا تصدقون. وبعدين قال على أن نبدل. يقول إحنا بس ما إحنا قادرين فقط على خلقكم ولا بعثكم، بل قادرين على أن نبدل أمثالكم بصور أخرى. فالله قادر يحول الإنسان إلى قرد أو إلى صورة أخرى غير صورة اللي كان عليها. لكن الله بكرمه خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. خلق الإنسان في أحسن تقويم، في أحسن صورة خلقية وخلقية، من داخل ومن باطن، ظاهر وباطن. من الداخل الفطرة، إني خلقت عبادي حنفاء. إذا تورط الواحد قال يا رب، الفطرة هذه. ومن الظاهر صورة الإنسان اللي هو عليها هو أحسن خلق من جميع المخلوقات كلها، في أحسن صورة. فإن طاع الله ارتفع إلى أعلى عليين، وإن عصى الله نزل إلى أقبح صورة في أسفل سافلين. وذكرتها لكم في المجلس في المكان هذا في سورة التين، في سورة حتى والله يا جماعة إن فيه ناس لما عصوا الله وكفروا بالله وعاندوا كابروا وسووا، إن في آخر عمره قد عمره 80 سنة إن في أسوأ صورة، صورة قبيحة ما تقدر تطالع في وجهها، ما تقدر تطالع في وجهها من إيش؟ من قبح الصورة. نسأل الله العظيم العافية. باقي هنا باقي هو في الدنيا ما قد مات. إذا سبحان الله أيها الكرام، أول مشهد خلقنا، والمشهد الثاني خلق لنا الطعام. قال أفرأيتم ما تحرثون، أنتم تزرعونه أأنتم تزرعونه أم نحن؟ من اللي ينبته؟ الله. لو نشاء لجعلناه حطام لا يثمر ولا يجي في سنابل ولا يطلع في شيء، لكن الله سبحانه وتعالى جعله مثمر ولم يرسل عليه آفات ولا أشياء. الله اللي خلقه، خلق طعامنا، خلقنا وخلق طعامنا وخلق شرابنا. فرأيتم الماء الذي تشربون، أرأيتم النار. النار هذا مخلوق عظيم، ترى في فائدتين. يذكرك بنار الآخرة، إذا لسعتك النار قلت أعوذ بالله من نار جهنم، تذكرك بنار الآخرة. وفوق هذا كله النار هذه تنضج عليها طعامك والمصنوعات اللي تشوفونها في كل مكان. 90% على النار. النار هذه هي اللي تذيب الحديد وتسوي الأشياء هذه، المصنوعات 90% على النار هذه. النار مخلوق عظيم له فوائد لا تعد ولا تحصى. لنا وقفة بسيطة حول الرزق. الرزق وما أدراك ما الرزق. الله خلقنا، خلق المخلوقات وتكفل بالأرزاق، وقال وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ثم لما تكفل بأرزاقنا قسم أرزاقنا حسب علمه بنا، وقسمها برحمة بالعباد. هذا غني وهذا فقير وهذا مريض وهذا صحيح، وقسمها سبحانه. وبعدين يقول في سورة الزخرف نحن أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. لو كلنا أغنياء من يشتغل؟ كلنا أغنياء. حتى في مثل يقولون لو كلنا فتوة كلنا من يضرب؟ يقولون إذا قد كل واحد يقول أنا القوي، فمن ينضرب؟ لابد واحد في مضروب واحد ضارب. إيه قالوا كلنا فتوة فمن ينضرب؟ لو كلنا أغنياء من يشتغل؟ لكن هذا فقير، هذا غني، هذا مع مال. أنا عندي الكهرباء خربانة في البيت، أنا ما عندي مال بس ما أعرف أصلحها، تروح تدور لك عامل يجي يسويها لك، وهكذا. والعامل هذا اللي يجي يصلح الكهرباء عنده مشكلة ثانية يروح يدور له سباك، دور له مليس، دور له واحد دهان. كله قسم الأرزاق وعلم كل إنسان والوسيلة اللي يكسب بها رزقه. وإذا عرفنا أنه قسمها برحمته وبعلمه اطمئن الإنسان. فالرزق جعل الله له أسباب جالبة وأسباب مانعة. أول سبب في جلب الرزق المشي في الأرض. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها. لابد تمشي. فيه رزق أنت تروح له برجلك أنت، وفيه رزق يجي لعندك. مريم دخل عليها زكريا، لا تروح ولا تروح في الحراج ولا توقف ولا سافرت ولا درست ولا شيء. يدخل عند أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله، الله اللي جابه. فيه رزق يجي لعندك، وفيه رزق أنت تروح له، وفيه رزق أنت توافقه. تسمعون الناس يقول شبب ما أنت له سبب. أنت في الطريق ماشي كذا حصلت وليمة قالوا تعال رزق ما أنت له سبب، تعال تفضل تدخل أنت. هذا رزق أنت توافقه، ورزق يجي لعندك، ورزق لا بتروح له أنت، لا بتروح أنت له تبذر تزرع تسوي وتقوم. هذا أول شيء. السبب الثاني التقوى، تقوى الله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. السبب الثالث الصلاة. قال طيب الكفار ذولا ابن الحلال لا صلاة ولا صيام ولا تقوى والرزق يهل عليهم. هذا استدراج لنفتنهم فيه. لأن لو الله سبحانه وتعالى لو ضيق عليهم، شوف يقول الله في سورة الزخرف: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة على الكفر بسبب المال كان أغنى، جعل الكفار أغنياء والمسلمين فقراء. لكنه قسمها، هذا جعل الدنيا للبر والفاجر، للي يصلي واللي ما يصلي، لهم كلهم. فأما اللي ما يصلي فتنة له، نرزقه لنفتنهم فيه، ويستدرجهم ويزيدهم ويعطيهم فهو ينغر. لكنه إذا مات خسر الدنيا والآخرة. الدنيا اللي قد جمعها تركها، والآخرة اللي مقبل عليها فهو مستعد لها، يضيع. خسر الدنيا خسر الآخرة. الرزق إذن بالنسبة للكفار وللمجرمين واللي ما يصلون يعطيهم الله استدراجا لهم. وبالنسبة للرزق لعلمكم هو ابتلاء وامتحان، ابتلاء أيضا وامتحان. هذا يعطيه الله الرزق امتحان له، ليس إكراما له. وهذا يجعله فقير، لأن في الحديث: إن من عبادي من لا يصلحه إلا الفقر، ولو أغنيته أفسدت عليه دينه. لو عنده خير كثير ما يصلي. ومن الناس من لو جعله الله فقير ما بيصلي، في غنيها الله سبحانه وتعالى، وهذا يجعله فقير مريض، وهذا صحيح ويقسمها سبحانه وتعالى. لكن بالنسبة للإكرام والإهانة هي في الدين. من أكرمها الله أعطاها الدين، ومن أهانها الله سلب منه الدين. يعطيك دنيا عريضة لكن ما معك دين، وكم بتعيش والله أيام قلائل وتحس إنها مرت عليك الأيام. وكم لبثت؟ قال لبثت يوم أو بعض يوم. بعدها أيها الكرام الرزق العام. سبب واحد يجمع الأرزاق كلها: المطر.
وفي السماء رزقكم اللي هو المطر. شفتوا البلدة ذي اللي احنا جالسين فيها عماير واستراحات ومزارع وطرق وبقايل مطاعم صيدليات مستوصفات وخيرات، لكن لو ينقطع التحلية والماء ما نجلس فيها، نرحل كلنا. ما بماء خرب كل شيء. دور عاد الآن مع تقدم العلم جابوا التحلية، والله لو ينقطع المطر من السماء ما نقعد. لو عندك ناطحة سحاب، عماير ناطحة سحاب ما في ماء خلاص تغرب. هو الرزق المطر هذا للنبات وللحيوان وللإنسان. هذا الماء هو سر الحياة، أغلى مفقود وأرخص موجود. إذا وجد رخيص، وإذا فقد تدفع مالك كله. في شربة ماء تدفع عنك الظمأ. لو ما تملك إلا يعني لو يصل الوايت في حالة فقدانه لو يصل ب10,000 تدفعها. يا تموت يا ما معك إلا كذا. فسبحان الله يا أخوان، المطر أعظم نعمة وأعظم رزق الهداية. شوف لما ذكر الله سبحانه وتعالى قال في آخرها ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ورحمة ربك خير مما يجمعون. الجنة، رحمة ربك الهداية، الإسلام، الإيمان، تجلب لك سعادة الدنيا وسعادة الآخرة. الإيمان. نقف عند بالنسبة لهذا آخر شيء اللي هو القرآن. في السورة ذي العجيب إن الله أقسم به: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. طيب ليش يقسم ربي؟ ليش يقسم؟ ليش أقسم القسم هذا؟ كان الكفار يقولون إن القرآن هذا إنه تنزلت به الشياطين، وفيهم ناس يقولون إن هذا كلام محمد افتراه. فالله أقسم إن هذا الكلام إنه كلامه، وإنه تنزيل رب العالمين، وإنه قرآن كريم. هذا القرآن يا جماعة اللي ياخذ به ويقراه ليل نهار يسعد به في الدنيا وفي الآخرة. تبيان لكل شيء، هذا القرآن تبيان لكل شيء. مسيلمة الكذاب لما لقي عمرو بن العاص قبل ما يسلم، فقال عمرو بن العاص، قال مسيلمة يسأل عمرو بن العاص قبل إسلام عمرو، قال ماذا أنزل الله، ماذا أنزل على صاحبكم؟ يقول إيش آخر ما نزل على صاحبكم؟ تدرون ماذا قال عمرو؟ قال نزل عليه صورة وجيزة بليغة. نزل عليه صورة بليغة وجيزة. قالوا هي؟ قال سورة العصر. قرأ عليه سورة العصر، والعصر إن الإنسان لفي. قال مسيلمة أنا أقدر أجيب زيها، عيدي زيها. قال هات. تدريش قال؟ قال يا وبر يا وبر إنما أنت صدر ومديدي منها على وزن العصر كذا، وبر وقفص وصدر وكذا، من الكلام الفاضي هذا. فقال له عمرو بن العاص والله إنك تعلم إني أعرف إنك كذاب. والله إنك تعلم إني أعرف إنك كذاب. هذا كلام هذا وبر. شوف كيف وبر يعني ما في وجه للمقارنة يا جماعة. سبحان الله يا أخوان. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. شوف كيف البلاغة في النظم، في البلاغة، في اللفظ، في المعنى، في النظم. والله شفت المخترعات العصرية هذه إذا جيت بكلام يجيب كلام زيك. قروا عليه من الإنجيل من القرآن فجاب زيه. قالوا نقرأ عليك من القرآن، فقرأوا عليه من القرآن قال هذا الكلام ما أستطيع أتي بمثله. وقف يقلد أي كلام إلا القرآن. وقف قال هذا كلام ما أستطيع أتي بمثله.
لو اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، ما يستطيعون. كلام بليغ وتبيان لكل شيء. والله يا جماعة إني كنت أعلق على سورة الذاريات لما قالوا والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها، إلى أن قال ومن كل شيء خلقنا زوجين. ذكرت لهم سؤال امرأة ذكرته في أحد القنوات تسأل الشيخ المطلق، قالت لا يا شيخ ليش المرأة ما تزوج، ليش المرأة ما تزوج 4 زي الرجال؟ الله أنا سمعتها يا جماعة، الله يكرمكم والملائكة. أنا أعطيكم إجابته لأن بعض العقول ما ينفع معها القرآن وإذا كذا. قال أنت كلبة تبغين تجمع عليش مجموعة كلاب كذا؟ ليش الله حرم على المرأة أنها تتزوج ب4 وب10 بالطلاق وكذا؟ ليش؟ تنظيم النسل، كل واحد يعرف بوه، لابد من تنظيم النسل. كل المخلوقات ما فيها تنظيم نسل إلا الإنسان، لابد ينظم نسله، لابد يعرف أبوه. المرأة زي المزرعة اللي تبذر فيه. ولهذا الشيخ الطنطاوي الله يرحمه يقول المرأة لزوجها وزوجها هو لها، هي له وهو لها. لكن إذا ما لها زوج ملكية عامة للرايح والجاي وما يعرف كل واحد بوه. لكن جاء الشرع لينظم النسل. ولهذا البهائم والكفار ما عندهم تنظيم نسل، ضياع، ما حد يعرف بوه. ومن هنا شفتوا كيف الإسلام نظم الحياة. ومن هنا يا جماعة ختمت السورة وأقف عندها أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. في نقطة أنا نسيتها في تنظيم النسل، قالت زوجتك نفسي. إيش زوجتك نفسي؟ لا نكاح إلا بولي. تجيك الوحدة تقول للرجال ولا الرجال يقول للمرأة زوجتك نفسي ولا زوجيني نفسك، هذا كلام باطل، هذا زنا. لأن الرسول هو اللي قال، هو المشرع، الله اللي أمر يشرع التشريع عن طريقه. قال لا نكاح إلا بولي. لو تصبح المرأة ملكة لا يصح نكاحها إلا بولي. زوجتك نفسي هذا ما يصلح، هذا زنا. لابد يكون فيه ولي وشاهدين حتى لو ما يكتب، أهم شيء الكلام هذا. الولي يقول زوجتك بنتي، وهذاك يقول أنا وافقت، بس في الكلام هذا، واثنين يقولون نشهد على هذا. أما زوجتك نفسي ما الكلام الفاضي هذا زنا. طبعا ختمت السورة طبعا السياق هنا أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. إيش معنى الكلام هذا؟ وتجعلون رزقكم. إيش معنى الرزق هنا؟ الرزق هنا الهداية، ما هو الرزق هذا الأكل والشرب، لا، الرزق هنا القرآن. يقول الله هذا كلامي ليس كلام محمد ولا كلام الشياطين، هذا تنزيل رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون تجاملون، ما تقولون الحق. ليش ما تقولون الحق؟ تقولون هذا كلام الله. وتجعلون رزقكم القرآن أنكم تكذبون، تقولون هذا كلام البشر وتقولون هذا كلام الشياطين، تنزلت به الشياطين، أم يقولون افتراه، هذا كلام رب العالمين. هكذا وصلنا عند هذا الحد. أسأل الله يرحمنا جميعا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. نسألك لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وذرياتهم وللمسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم أن تجعل القرآن العظيم لنا ولهم جميعا ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وشفاء لأرواحنا من الهموم والغموم والأحزان، وشفاء لأبداننا من الأوجاع والأمراض والأسقام. اللهم هب لنا ولهم رحمة من عندك، رحمة من عندك تؤمنا بها من كل ما نخاف وتعطينا بها ما نرجو.
اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تهب لنا رحمة من عندك تدخلنا وإياهم الجنة وتنجينا من النار، وترفع عنا وعنهم وعن المسلمين كل عذاب، كل بلاء، وكل وباء، وكل داء. اللهم ابسط علينا وعليهم من رزقك ومن بركاتك، وهب لنا ولهم من فضلك ومن رحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.